وعوام نترجى في الحبيب، هذه مدة ما جاني وحش هرشاني، أمريض والمرضى طوال بيا هادو عوام من مدة حكم الفراش، صبر قلبي من الفراق. لا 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 وعنايا مريضة ما براش، مكتوب عليه الصيام. لا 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 من مدة حكم الفراش، صبر قلبي من الفراق. شكرا على المشاركة، بارك الله فيك. لو تعرفوا لو كان في بينكم كلام حد يسلم لي عليه، لو تعرفوا لولو ببعتله السلام من القلب ياخدوه، وفكروا نتمنى وبستناه وكمان بعرفوه مش حبيبي وتال، وبسأله ازاي وازاي حاله، في باله او مش في باله، مساش هوانا وامانه. يا سمية يا سمية، أنا عجبتيني. ميرسي ميرسي ماشي. شوفي فريها مع هادو الزوج، فريها معاهم ضبي راسك. خص غير الحفاظة والتحضير شوية جرأة تروح. ماشي ما كنسمحهمش نحفظهم، نسمعهم نحفظهم. ما كنسمعهم نحفظهم. عندي الأغنية نسمعها toujours، هاي toujours نحفظها نهزها في راسي. هيا دبي راسك وجدي روحك. ما شاء الله. نعطوها الفيزا؟ une chance نعطوها في ال deuxième casse. نعطوها الفيزا. انت d'abord نسيتي la carte تاعك. oui non c'est pas مخارج الالفاظ parce que تغني غير تماك فمك ما يتحلش بزاف. oui هذه وحده. oui نكونوا جاهزين؟ وجدي راسك وجدي راسك. هيا مبروك عليك. هيا مبروك عليك صح. ميرسي. زوج غنيات على الاقل. ميرسي.